السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، كيف حالكم؟ نتمنى من الله تكونوا في أحسن حال. إخواني الكرام، اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد المشكل اللي كيلقاوه الناس، الأخوات الأكثرية كيلقاوه في هذا المشكل ديال l'ourlet. L'ourlet ملي كان لاحظوا مزيان، بلاتي باش نوريكم. واحد عندنا هاد الجناب كندخلو فيهم واحد 3 سنتيم، وملي كندخلو فيهم ديك 3 سنتيم على الهبطه، الهبطه كتبقى هي هي. هنايا في هاد الجناب كندخلو بداك باش ما كيجيوناش الجناب هابطين والقدام طالع. ها هي، لاحظتوا هنا مزيان الدخلة كيفاش كتكون. لاحظوا مزيان هنايا، انا تنيت هنايا تقريبا عندي واحد 8 سنتيم. حنا كنخلي 8 سنتيم في العطفه، ديما كنخلي 8. هنايا ملي كنكون غادي وكندير l'ourlet بحال هاد الطريقة، راك كتشوفوا كلشي. هنايا ملي كنكون غادي كندير l'ourlet، لاحظوا مزيان هنايا هاد الجهة الفوقانيه كنرخفها بحال كنشربها واحد شويه. بلاتي نفوت هاد الطرزه هادي ونوريكم الطريقة ديال كيفاش لاحظوا مزيان هنايا ملي غنسرح انا الثوب كيفاش غيجيني ملومبي. هاد شتيها كيفاش كتجي، ما عمرها تجي طايحة. 8 سنتيم كتمشي ليا بالجلال كاملة، 8 8 8. الا بغيت نقادها بحال هكا، الا جيت نقادها اذا ديك 3 سنتيم مشات. ما الا درت بحال هكا، هو هي اصلا اللي بغيت نقادها ها هي بحال هكا، هي دابا تقادت، ولكن هنا راه رديت الثوب كيما كان. صار هذيك ديال 3 سنتيم ما بقيناش داخلين فيها. ولا جيت ندخل ديك 3 سنتيم اللي حيدناها نقاد داك ويمشي الثوب، كيجيني الثوب مراجل. شنو هو الحل ديال هادي بالنسبة في الخدمة؟ شنو هو الحل؟ هو ملي كنكون غادي كندير l'ourlet كنشرب هاد الثوب، كندفعو شوية، كنرخف هاد الفوقاني. لاحظتوا هو كيفاش عندي هنا داير، ها لاحظتوا كيفاش غادي نشربها شوية، ماشي بزاف تيبان ليا كاع كامل يعول داكشي اللي كيكون واحد 3 سنتيم داك اللي دخلنا فيها هي اللي كتزاد في الجلال هذاك باش يجي داير. لاحظوا هنايا كيفاش كتجي بحال مكمش دايرة، كاين تكماش هنايا ولا، ولكن هنا لا، هذا كيجيني على الداخل. ملي كتروباسا وداكشي ما كيبقاش يبان هاد المشكل. وكنمشي على ديك 8 سنتيم كاملا ندور بها باش ما نطولش عليكم الفيديو. ربما غادي نوصل لكم غير النص هنايا باش تشوفوا كيفاش جات. لاحظوا مزيان هنا، نزيدكم الضوء باش هاد الضوء راه واضح. هنايا كنبقى غادي وكنشرب هاد الفوقاني. لاحظتوا هنايا كيفاش غادي نبقى غادي وكنشرب في هذاك وما نجبدش الثوب، ما نجبدش هنايا يكون مجبد بزاف، غير هذاك الفوقاني كنرخبو بحال كندفعو بصبعي هنايا واحد شوية كيرجع ليا الثوب باش كتجيني مقاده. ها هي شوفوا لاحظوا كيفاش هي دابا هنا واخا كنشرب غادي يجيني هاد الخياطة، غادي تجيني في بلاصة الخياطة هادي. ونحاول هنايا نشد غير شي شوية هنا، هو الخيط ما خصوش يجي باين هنايا. نحاول ندير الخيط في اللون، ولا بغيت ثاني ندير واحد القضية من الاحسن ما نشمعوش، ما نديرش شي شمع باش ما يبانش، حيت من بعض المرات داك الشمع الا خليتوه بزاف في الخيط كيجي كيسخن كيولي عاطي واحد الكحوله في الثوب، خاصة ولا كان بيض ولا شي حاجة. ها هو دابا نيت شفتو كيفاش جات، ها هي الخياطة على الخياطة، ها هي. راه المشكل اللي كنلقاو هنا هو بجلا كامل، هو هذا صوتك ما ضرب عاد، علاش هو اللي غتديو عليه. الاخت اللي كانت سولتني نيت على حساب هذا المشكل اللي لقات في هادشي ديال الجلال، انا درت لك نيت هذا الفيديو باش تتبعي عليه. لاحظوا هنايا كيفاش الا جيت نقادو كيفاش غيجيني الثوب ملومبي كامل مراجل، ولكن لا انا نخليه غادي الثوب غير محطوط كنمشي هذاك، ولكن نحاول نشرب هاد الثوب هذا، نشربو هنا هاد الثوب هذا نرجعو للور هاد الفوقاني. يعني راه كاين بعض المرات l'ourlet هذا راه صعيب شوية، مع ولينا كندخلوها 3 سنتيم ديال على حساب الجناب ما يجوناش هابطين. L'ourlet بصراحة كيجي صعيب شويه، ولكن الانسان مع الممارسة وداك الشيء راه ما كيبقاش يعود يجيك ساهل. هو دابا غادي الجلال كامل مقاد، هو تشتو كيفاش. دابا بلا ما غنكمل لكم غنكتفيو بهذا القدر هذا. غنبقى غادي نفس الخدمة عندي بحال ديك 8 سنتيم هي اللي كتبقى غادية، ما نزيدش كثر وما نديرش قل، حيت الثوب راه مقطع على 4، كيكون مقطع ضربه واحدة، ما يمكنش الثوب يجي نختار الخياط هو خلاه شي ما تقادش في الجناب وما تقادش ليه داكشي، ما قادش الجناب ديالو ولا. ها هما شفتوها كيفاش جات. هنا الا جيت نتيري الثوب ها كيجيني ملومبي، ولكن هنا ملي كيتروباسا كيطيح ما كيبقاش يبان داك اللومبا هنايا. ها هو كيجي مقاد بحال هاد الشكل بحال هكا. ديما كنشرب هاد الثوب الفوقاني كنشربو باش يجيني مقاد، وما نشربوش غير في جهة وحده، داكشي اللي كاين يتقسم عليه كامل من هنا لهنا. شفتوا ها هو غادي كامل. يلا نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.